هو الرئيس السادس عشر للجامعة الأمريكية في بيروت منذ تأسيسها. بيحمل رتبة كرسي التميز في أبحاث السرطان. تميز بإنجازاته كرئيس أكاديمي، كما وإنه اشتهر باستثماره للطاقات البشرية. ولحظة انتخابه اقترح إطلاق نموذج وطني للخدمة والتعليم مقرون بمقاربة للإعفاء من الديون بالتعاون مع الحكومة اللبنانية لمواجهة كارثة هجرة الأدمغة من الشرق الأوسط. منقول ألف مبروك ومنرحب بزقفة كبيرة بالرئيس اللبناني الأول للجامعة الأمريكية ببيروت، الرئيس الدكتور فضل خوري. بالانجليزي ما تواخذونا لانه ربينا على الكوميكس الامريكانيه. غير اشياء فينا نحكي بالعربي، بس ناحيه الكوميكس ربينا على هالمستوى. So, Your Excellencies, ladies and gentlemen, good evening to the Mahmoud Kahil comic book celebration. We at AUB are extremely proud of Mr. Kahil, our fantastic graduate, his impact, and what the wonderful Mr. and Mrs. Mu'taz and Rada Sawaf have done in collating and annotating this fantastic aspect of the Arabic comic culture. يعني بالعربي تأثير ال comic books على خيال الشباب والسيدات بعيد، لأنه بيعطي لحظة من التفكير ومن الإبداع اللي بيقدر الإنسان يخلصها بأقل من أسبوع مثل الكتاب، لو إنه كان graphic novel، هاللي بتخلي شعوره للشاب أو للبنت إنه يحلقوا وإنه يفهموا أهمية كل هالأشياء، إن كانت التعلق بالوطن أو الإبداع أو الأفكار هاللي المرتفعة. وكلنا ربينا بجيلنا عم نطلع على ال cartoons تبع مستر كحيل وبيير صادق، فيها لون سياسي، فيها لون اجتماعي، وفيها أهمية بعيدة. فبالجامعة الأمريكانية نحن كتير فخورين إنه نشتغل ونحط يدنا بيد Mr. and Mrs. صواف. Thank you رضا. لسوء الحظ إنه معتز اللي هو رسام ماهر ما قدر يكون موجود معنا، بس بنحب الليلة نشوف مين هن هالرسامين وهالمبدعين اللي حيربحوا هالجائزة المهمة، إن كانوا من لبنان أو تونس أو المغرب أو سوريا أو الأردن أو مصر. ما بعرف إذا لحقتوا تطلعوا على الاقتطافات من الصور ومن الرسوم اللي مختلفة. يعني في اشياء بتضحك، في اشياء مضحكة، في اشياء قصص طويلة، وفي اشياء كرتون واحد بيعبر عن وقت مهم بالزمان. بس نحن ممنونين كثير من ناحية الجامعة انه نحتفل بخريجنا المبدع محمود كحيل، وانه نكمل مع كلية الهندسة ومع ال library تبع ال AUB هالعلاقة اللي بلشها مستر صواف. شكرا جزيلا، تصبحوا على خير.